والله، وتحياتي لكم كل حب والاحترام. طبعا يا اخوان، اليوم مغامرتنا راح تكون عند قرميص. كل واحد بلاحظ اشي يا اخوان غريب screenshot وبعتوا لي اياه. تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. غير هيك يا اخوان، يا ريت الكل بس ينزل مقطع على اليوتيوب خلينا نوصلوا 10000 like، وانتو جيشي وقدها وكفو. واذا مش مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس يا اخوان. وغير هيك يا اخوان، في القناة تبعت الاسحار يا اخوان المختصة بالسحر، يا ريت الكل يروح ويشترك فيها وفعلوا زر الجرس كمان فيها. تمام يا اخوان، اسمها قناة سعد الاسحار يا اخوان، اشتركوا فيها كمان. هاي في حد مش عارف يا اخوان، كان في صوت جوا. طرميز انت هون؟ فيا ريت الكل يا اخوان ياخذ السنابات هاي يبعثها للجميع اللي عنده، احكوا لهم تابع المغامر حسن بربر، عنده مغامرة كثير حلوة. لايكاتكم تعليقاتكم على اليوتيوب، واشترك في القناة وفعل زر الجرس يا اخوان. تمام، اسم القناة حسن بربر. خلينا نبلش ونحكي بسم الله الرحمن الرحيم. حصنت نفسي بلا اله الا الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. كل واحد بيشوف اشي يا اخوان screen وبعد اياه. تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله، بسم الله. ها شو هذا يا اخوان؟ في حد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو فيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. هاي هذا التسكير كمان يا اخوان. وهاي هاي انزحت علي يا اخوان. هاي هاي يا اخوان. ايش هاي المراية؟ ايش المراية؟ ترميز انت هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بعدين ما هاي في صوت، في صوت يا اخوان، مش عارف شو الصوت هذا. هاي طلعت صوت، هاي كمان. نفسي أعرف هاي كيف ندخلها يا إخوان. هاي هذا الكرسي ملوش أمان. بسم الله. هاي وين اللي لها؟ مش عارف لها. هذا فتح، هذا فتح. ترميز انت هون؟ انت هون؟ والله يا اخوان الوضع هون. مش مطمن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، كرسي تحرك يا اخوان. يي بسم الله الرحمن الرحيم. شو هذا؟ بسم الله الرحمن. بعدين مع الشباك هذا، ها بعدين مع الشباك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طب طرميز وينك؟ طب تشكل لي، ظهر لي. ليش اليوم انت ضعيف هيك؟ شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طب وين رحت؟ شفتوا يا اخوان؟ ها في صوت. طب وينك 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 وينك؟ اخوان المكان صغير ومحصور، شايفين المكان صغير. بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان طلع رجع فتح، بده يتسكر. يعني انت بتجكرني يعني؟ ها بدك تجكرني يعني؟ هاي سكرته انا. طب ارجع تشكل لي. شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا مرة كرسي مرة ترميز، منيح هيك. عملنا مغامرة الليلة شكلنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. طب تضلك ضعيف، أعطيني إشارة أقوى من هيك. كرسي طاير وراي، تخيلوا انتو. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إيه. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. مكان صغير يا اخوان ومحصور. ايوه شو هذا؟ بسم الله. لا اله الا الله. والباب مسكر كمان. ايوه ها تمام. في صوت. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. لا كثير هيك، لا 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 الوضع هيك كثير يا اخوان. يعني كنت اتوقع يعني هاي مشت من هون لهناك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. هي وين راحت هاي؟ بسم الله، وين راحت؟ اختفت. الوضع هيك يا اخوان، اخوان مش عارف يعني شو هذا اللي بصير وشو اللي بيطلع وليش التلفون صار يعلق والكندرة وين راحت اختفت، مش عارف صراحة. ايه شو هذا؟ هي الكندرة. اعوذ بالله. كندرة اختفت ورجعت وظهرت ومش عارف. لا انت بتلعب معي قاعد، انت شكلك رايق، شكلك رايق، انت بتلعب معي عشان هيك. شو قصة الكندرة؟ شو شكلك بتحب هالكندرة هاي؟ ايه. لا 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 كثير. طب شيلهم قدام الكاميرا، اخفي لي اياهم. يا اخوان شكله بيلعب معي. شو قاعد بيلعب معي؟ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. كيف هذا تحرك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اخوان جد كيف يعني كان هون ايه؟ لا كندرة اختفت كمان مرة وهذا فتح. ايوه هذا يا اخوان فتح الكرسي الحرك. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الوضع هون يا اخوان ترميز مسيطر على اللي معاه هون. بسم الله اخوان، مكان صغير. بسم الله الرحمن الرحيم. نطلب منه يا اخوان انه يظهر. ترميز اذا انت هون تشكل لي. طب ترميز بدي اسالك، انت جن ولا بشر ولا ايش قصتك؟ يي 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 بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا، الوضع يا اخوان مش طب الكندرة وين راحت؟ شو هاي بتعملوا؟ شو اللي جابه هون اصلا؟ اقول لكم بديش المسها يا اخوان، ما بدي المسها. نجرب نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بديش المسها يا اخوان انا. شو هذا؟ يي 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 يي. بسم الله، بسم الله. لا الوضع هون يا اخوان قلت لكم مش مطمن، مع الكرسي هذا والكندرة هاي والكرسي طاير وما بعرف شو اللي بيصير ومكان صغير. بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. إيه. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بك. الشباك، الشباك فتح. ايه ايه ايه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. لا شو بيصير؟ هيك أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. شكل اللون انت قوي خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مش عارف في ريحة كمان هون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ها صوت الكرسي هون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. طب وين الكرسي؟ وين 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 وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. وين نشوف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش عارف. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الوضع هيك يا اخوان. طب شو اللي بدك اياه؟ احكي لي، احكي لي شو بدك. اي شيء راح تحكي لي اياه راح اوافق عليه. شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. واضح هون يا اخوان، جد يا اخوان. كيف انكسر هذا؟ لا والله جد تمزح معي انت قاعد صح؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يعني ايش هيك؟ المشكلة هون يا اخوان انه فتح الباب، فهمتوا كيف؟ بسم الله، في صوت طلع هون. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش يعني هيك؟ اطلع برا يعني؟ طيب انا راح اطلع المرة هاي، راح انسحب، انا راح انسحب. تمام. بسم الله. طيب اخوان، هاي فتح لي الباب هو، راح اشوفكم على انستغرام. تمام، السلام عليكم.